شوف بعرف لخبطتكم انا كثير بالستوريات، تمام؟ فجأة قلت لكم انا ب event بورش، فجأة اول ما فت بطلت صور، هلا ب event ثاني جاي. طبعا هذا كله اللي صار معي بس مشان لحق سارة. سارة بدها حفلة الشام وحاجز لي انا ال ticket من اول ما اعلنوا عنها، تخيلوا من اول ما بلشوا، عشان شو؟ انه ما يجي اخر يوم ويطلع ما في tickets ومن وعندنا هالحكي. 4 تيكتات كمان لشخصين، كيف؟ ايه، فالمهم ف هلا وصلنا وهلا حندخل. هلا ايوه وصلنا على المكان. كيف وصلنا؟ انجاز. ايه عن جد. إنجاز، مستحيل. معجزة، معجزة. هلا هو بلش تمام، بس يعني بنلحق لحقوا بقول يلا يعطيكم العافية، مع السلامة، bye bye. تخيل على نص ساعة اخر غنية. Hi سناب شاش، كيفكم؟ شو اخباركم؟ خلصنا تصوير، كان عندنا event ثاني، غيث كان عنده event ثاني، خلصنا تصوير كمان لهون واجينا على الشامي. هلا وصلتني اخبار من جوا انه الشامي طلع وبلش، هلا بلش، فاحنا هلا وصلنا، هلا صفينا، فرح ندخل والحمد لله لحقنا الحفلة.